السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الأعزاء، هاد البلاصة كاملين كنعرفوها وكتعرفوها، ياك؟ انتم كتشوفوا الحالة اللي وصلت ليها. يعني هاد الفيديو علاش درناه؟ اللي عنده شي اقتراح، شي حل، شي حاجة يعني اللي نقدروا نديروها باش نجريو على هاد الطيرة بقر من هنا. واخا طيرة بقر حتى هي راه ديال الله، حتى هي راه كائن حي، حتى هي راه يعني مخلوق ديال الله، من حقه يجلس فين ما بغا. ولكن هاد الجردة هادي اللي كانت متنفس ديالنا واحد الوقيته، يعني كتجي تريح هنايا، راه ولات. اش غادي نقول لكم الخوت، راه ما يمكنش هاد الحالة لاش وصلت، راه بزاف بزاف. شوفوا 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 شوفوا، غتجلس دابا انا في اي لحظة طيح عليا شي قنبوله من الفوق، في اي لحظة. ها انتم شوف، زعما راه لا اله الا الله محمد رسول الله. شوف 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 هادشي ديالهم، شوف شوفوا الوسخ ديالهم، نوريكم. ودابا واقيلا ما خفتش نكذب، راه حتى الفراخ. ها انت البيضة، شوف البيض ديالهم، انتم واش صار، شفتوا البيض ديالهم؟ ها حتى راه صافي استعمروا البلاصة، راه ماشي زعما استعمروها، استعمر. شوفوا البيض، شوفوا البيض، شوفوا البيض ديالهم، شوفوا الكراسة. دابا واش باقي شي حد دابا يجلس هنا الخوت؟ دابا رسالة ونداء للاخوان كاملين، الغيورين كاملين، الناس اللي عزيزه عليهم البلاد والناس اللي كيبغيو هاد البلاد وبغاوها تزيد لقدام. شوفوا حتى الفراخ ديالهم، ها انتم شفتوا الفراخ ديالهم. الله يرحم الوالدين اللي عنده شي اقتراح يعني باش نلقاو حل لهاد الشيء لاش وصلت هاد البلاصة، الله يجازيكم بخير. حيت كانت هي المتنفس اللي عندنا هنا في ال centre، يعني الناس كاع اللي قراب شوية لهنا، المتنفس الوحيد اللي كان هو هذا. حيت كيف كتعرفوا انه ما عندناش شي جراديل في ال centre د القصيبه، ما عندناش زعما شي متنفس، شي بلاصة اللي غيخرج ليها انسان الا بغى يخرج من غير هاد البلاصة. الله يجازيكم بخير، شوفوا لينا شي حل. ذوي الاختصاص، الناس الاذرى يعني بالطيور وبالمجال ديالهم، ولا سولوا ناس اخرين، يعني نلقاو شي حل، نلقاو شي حل. خص يحيدوا لينا من هنا، حيت هاد الجرده راه مشات بحالها صافي، ما يمكنش انك تجلس هنا دابا. ونتمناو الخير، نتمناو الخير ان شاء الله الرحمن الرحيم للجميع، والله يدير شي تاوير ديال الخير. ها انتم واش هاد الجمال هذا كامل، هاد الزين كامل، ها الخوت، ها انتم شوف شوف تبارك الله، شوف شوفوا تبارك الله. واش هادشي دابا الخوت حنا دابا نضيعو فيه؟ راه ما يمكنش. الانسان كان كيجي يجلس غير في هاد البلاصة، تجلس غير هنا في العشية، يا سلام. نتمناو الخير ان شاء الله الرحمن الرحيم، وتحياتي لكم.